بسم الله الرحمن الرحيم. نبداو ليكزرسيس الثاني اللي حطوا لكم وليداتي في الجروب. غادي نحاولوا نديروا الكوريكسيون ديال ليكزرسيس 2 اللي كيتكلم على البروبابيليتي. Bon, les données de l'exercice sont comme suit. Une urne contient 10 boules. Donc, صوبوا l'urne ديالنا. Une urne contient au total c'est 10 boules. Donc 4 rouges, 4 rouges et 6 boules sont vertes et 6 vertes. On tire simultanément et au hasard 2 boules. Donc, بلا ما يطلبوا منا نحسبوا حنا خصنا نحسبوها. كاردينال اوميغا هي غنديرو c'est la combinaison علاش parce que le tirage il se fait simultanément. C'est le nombre de boules شحال كنسحبوا c'est 2 parmi le total des boules c'est 10. وكنا تكلمنا على ان cardinal oméga c'est l'ensemble de toutes les éventualités possibles, جميع الامكانيات الممكنه. يعني في المجموع كنسحبوا جوج كرات من بين 10. عاد غنمشيو نشوفوا لي زيفينمون اليمونتير. اذا نبدا. اذا حسبنا هذه بيان سور باستعمال الكالكولاتريس غنلقاوها تساوي 45. طريقه الحساب اللي ما عرفاش ها هي اون نمشي لليكرون ديال الكالكول كنكتبوا 10 تنوركو على شيفت ديفيزي شيفت قسمه غتكتب لينا واحد سي وعاد كنكتبوا لو نومبر 2 من بعد تنديرو ايغال كتعطينا 45. نمشيو لي زيفينمون اليمونتير. ليفينمون الاول قالوا لنا سوا ليفينمون ا كيدي لي دو بول تيري سون روج. يعني دابا الا بغينا نسحبوا جوج كرات حمرين دونك 1 ا avoir deux boules rouges. حنايا كنشوفوا شحال عندنا من بول rouge. Au total, il y a 4. Donc pour tirer deux boules rouges, on doit tirer les deux parmi les 4. Donc cardinal A, cardinal de A, il y a C, toujours la combinaison علاش حيت حنايا خدامين كلشي بان تيراج سيمولتاني ديال 2 اللي غنسحبوا اللي هاد 2 اللي هادي parmi 4 اللي هو لو توتال اولا لو نومبر دو بول روج. سي ديال 2 parmi 4 الا حسبناها غنلقاوها 6 باستعمال نفس الطريقه. اذا الطريقه كالتالي ها هي غادي نديرو 6 شيفت قسمه غتعطيني سي عاد نكتب 2 جو بونس غتعطيني 6 واقيلا ولا هذا نعاود نتاكد منها. اذا قلنا هذا هي 6 شيفت قسمه 2 نو 4 اسمحوا لي سي 4 شيفت قسمه 2 هي 6 فوالا سي 4 شيفت قسمه 2 غتخرج لينا 6. الوغ عاد هنا غنقول ليه الوغ P de A, la probabilité d'un événement A, c'est toujours cardinal A, اللي حسبناه ولقيناه 6 على cardinal ديال اوميغا واللي تا هو حسبناه ولقيناه 46. دونك هي شحال؟ هي 6 sur 45. إلا اختزلنا بثلاثة غتعطينا هي 2 sur 15 وهذا هو المطلوب. Deuxième question. قالنا دوزونا لا فاريابل aléatoire 2. قالوا لنا x une variable aléatoire liée au nombre de boules rouges restantes. هنا هو كان البياج restantes يعني après chaque tirage. قالنا après chaque tirage
هنايا قال لنا شحال غتبقى من كره حمراء. فحنا الا رجعنا للصندوق لي كا اللي كاينين نقدروا نسحبوا جوج ويتصابوا بجوج بهم حمرين. صافي دير كو شحال بقات من كره حمراء؟ ما غنشوفش انا لي فيرت، غنشوف غير الحمرين. الا تهزوا جوج حمرين اذا يعني انه راه غيبقاو غير جوج كرات حمرين. وإلا تهزت وحده حمراء والثانيه ما حمراش اذا غيبقاو ثلاثه الكرات حمرين. وإلا تهزوا بجوج خضرين غيبقاو ربعه الكرات حمرين. اذا هنايا نصاوبوا ان بتي طابلو اكسبليكاتيف. هنا غنديروا لا فالور دو اكس، يعني اكس شحال غتكون تبقى، يعني هي شحال من كره حمراء بقات. وهنايا غنديروا لي بول تيغي. اذا اكس يقدروا تبقاو جوج. صافي دير كو الا بقاو جوج كرات حمرين اذا راح سحبنا جوج كرات حمرين. اذا لي تيغاج سون روج. وإلا بقاو ثلاثه الكرات حمرين اذا دوك جوج كرات لي دو بول تيغي اون parmi eux rouge l'autre n'est pas rouge، يعني اش غتكون فيرت. ونقدروا نسحبوا ونقدروا ما تبقاو لي ربعه الكرات حمرين. الا درت طليت وبقاو ربعه الكرات حمرين صافي دير كره الكرات المسحوبين بجوج بهم verte. اذا pour calculer ou pour donner la loi de probabilité de x ما عليا الا نمشي نحسب غير هادو. دونك بي دو اكس اذا نمشيو هيا بي ديال اكس ايكال 2. كنجي كنشوف هنايا 2 يعني لي دو بول تيغي شكون هما؟ سون روج. دونك هي سي ديال 2 بارمي لي روج شكون هما؟ هما الربعه 2 بارمي 4 على اش كاردينال اوميغا اللي هو 45. هذه ديجا حسبناها راه هي بي دو ا. دونك راه هي 2 sur 15. بي دو اكس ايكال 3. ها هي بي ديال اكس ايكال 3. يعني ما معنى 3؟ يعني بقاو ليا ثلاثه الكرات حمرين. صافي دير كو دوك جوج المسحوبين وحده منهم حمراء دونك هي سي ان هزيناها من عدد الحمرين اللي هما 4 والثانيه خضراء دونك لو اي قلنا راه هي فوا سي ديال 1 من شحال من اللي خضرين اللي هما 6 sur 45 ايكال. هذه 4 وهذه 6 هي 24 على 45. إلا اختزلنا ب8 راه هي 8 على 15. بي دو اكس ايكال 4. بي دو اكس ايكال 4 هي شحال؟ يعني تيرينا جوج خضرين هي سي ديال بجوج بهم خضرين parmi 6 2 parmi 6 sur quoi? sur 45. سي 2 parmi 6 نمشيو نحسبوها نشوفوها شحال كتساوي. هي 15 دونك هي 15 sur 45. إلا اختزلنا بثلاثة هي 5 على 45 هي 15. سي بون لقينا النتائج الثلاثه اللي هما هادو وبغينا نتاكدوا بان هادشي اللي عندنا راه صحيح. فكيفاش غنتاكدوا منه؟ كنصاوبوا ان طابلو اللي هو هذا حتى تنكتبوا فيه هنا اكس اي وهنا بي ديال اكس كتساوي اكس اي. عندنا جوج وعندنا ثلاثه وعندنا 4. ديال جوج لقينا جوج على 15. ديال هادي لقيناها 8 على 15. ديال هادي لقيناها شحال؟ ديال 4 لقينا 5 على 15. كنجمع لو طوطال ديال هادو كندير لا صوم ديالو. الا خرج ليا 1 دونك هاد التخرج ديالي راه كله صحيح و سي فري. لا صوم ديال هادو غتخرج لنا اذا 2 زائد 8 10 زائد 5 15. 15 على 15 راه هي 1. ليسبيرونس ماتيماتيك هي او دو اكس. هادي غتحسبوها الريوسكوم. كنضرب هذا في هذا بحال ديك اللي كنا لا مويان اللي كنا تنديروها في الكاتريام
fois 2 sur 15 plus 3 fois 8 sur 15 plus 4 fois 5 sur 15. كتحسبوا هذا العدد، هذه هي l'espérance mathématique. إذا enfin l'exercice تنظن راه واضح وبسيط. هذه سي اون بتيت اكسبيريونس درتها مع الكلاس ديال ليكونومي. كنتمنى هذه سي اون بتيت اكسبيريونس قلت لكم درتها مع الكلاس ديال ليكونومي. كنتمنى ان توصلكم الفكره. ناقشوا، شوفوا شنو هو لي فايل اللي عندكم وحاولوا تواصلوا معايا، وانا غنحاول نكوريج شي حوايج او نزيد شي توضيحات في شي حوايج اخرين. والسلام عليكم.